طلبة الصف الثاني الثانوي، تعال نكمل سلسلة النهايات. وهنا المسألة س تقول الما لا نهاية. طب يا مستر الما لا نهاية عم أجيبها فين على الحاسبة؟ أولا أي آلة حاسبة هنروح الما لا نهاية دي أكبر من أي عدد حقيقي إنك ممكن تتخيله، فنعملها مثلا 10 أس 10 وتظبط معاك لو عملت 10 أس 12، وبعدين اضغط على يساوي، وبعدين اضغط على الإي. تعال على المربعين واعمل الجذر التربيعي. هتعمل ايه بقى؟ انا عندي 4 اكس تربيع مثلا، ما احنا اتعودنا نقول 4 مكان الاكس هنعمل انص وبعدين نضغط على التربيع، وبعدين زائد 7. هاطلع بره الجذر، بيقول لي زائد 3 انص يعني 3 اكس يعني 3 س، ادي 3 انص. انزل في المقام تحت 2 انص يعني 2 س زائد 9، بعديها مباشره نقول لها يساوي. طلعت كام يا مستر؟ طلعت 2 ونص، وهي فعلا طلع في الاجابه 5 على 2 اللي هي 2 ونص. طيب يا مستر لو عندي مسألة زي مسألة إن هي فيها جذور زي دي والسين تقول للما لا نهاية، أعمل فيها إيه؟ برضه نفس الكلام، هتروح تعمل 10 أس 12 تظبط زي ما قلت يساوي، خزن، اكتب مسألتك. في عندك قوس اعمل قوس، في عندك جذر اعمل جذر. اكس تربيع يعني س تربيع يعني أنص تربيع، وبعدين زائد 5 أنص زائد 5، وادي الإكس أهي هي الأنص، وبعدين اطلع بره الجذر لو سمحت، ناقص أنص يعني ناقص السين، اقفل القوس وقول له يساوي. هتطلع 5 على 2، وهي فعلا طلع 5 على 2، يعني هي فعلا طلع 5 على 2، طلع 2 ونص أو 5 على 2 زي ما هي الآلة الحاسبة طلعتها بالظبط. طيب طيب يا مستر لو عندي مسألة زي دي أعملها إزاي؟ برضه نفس الفكرة ونفس الشغل. س تقترب من 5، لا هتيجي بقى على تكتب 4 وشوية تسعات، 4 أهي وبعدين علامة، أدي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 كفاية، واضغط على يساوي وبعدين خزنها. روح اكتب مسألتك، هتجيب المربعين اهم وهتفتح قوس، هتعمل أنص ناقص 3 أنص ناقص 3، وبعدين تقفل القوس وتعملها أس 5، تنزل بالسهم ناقص 32، انزل تحت هيبقى عبارة عن أنص تربيع، أدي أنص تربيع ناقص يا مستر ناقص 5 ناقص 5 أنص. بس كده بس كده، وقولها يساوي. طلعت كام؟ 16، وهي فعلا طلعت 16، وهي يا اولاد لو حلتوها هتلاقيها 16 اهي طلع 16. اشوفكم في فيديو اخر.